السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقرتنا دلوقتي فقرة الجمال، والجمال مع حواء ما بيخلصش. عندها دايما يعني زي نهم وشغف ان هي تبقى عينيها جميله، شعرها جميل، ايديها جميله، جسمها جميل. مره عايزه تخس، مره عايزه تبيض، مره عايزه شعرها يطول. عندها مشاكل لازم تحلها. طبعا كل الكلام ده لازم يبقى فيه خبير او خبيره يتكلم عنه. طبعا احنا في جراب حواء لازم نجيب حد متخصص ومتمكن، بس للاسف اتصلنا بخبيره التجميل هبه الحميد الاسبوع اللي فات واول اسبوع ده، بس هي كانت في باريس بتحضر مؤتمر خاص بالشعر وخاص بجمال البشره، وكنا مستنيينها. طبعا هبه انت لسه واصله امبارح صح؟ الحمد لله على السلامه. الله يسلمك. باريس دلمت وجراب حواء نور. ميرسي يا حبيبتي من وجودك يا حبيبتي. ميرسي. طيب هبه، يمكن احنا عندنا في مصر مشاكل كتيره جدا بيعاني منها الشعر، وانت كخبيره تجميل اكيد عارفه انه يمكن المناخ تغيير الفصول بين الصيف والشتاء بيسبب تقصف الشعر. تمام بيأثر على الشعر فعلا. فرق الصيف من الشتاء، الشمس، كل الحاجات دي لازم حاجات معينه ليها عشان خاطر الست او البنت عموما تقدر تحافظ على شعرها. لازم تستعمل حاجات معينه، وخصوصا لما بنيجي نتكلم عن بنت عايزه تغير لون شعرها، عايزه تعمل صبغه معينه، فبتبقى محتاره خايفه من الشعر جدا. تمام. يبقى احنا عايزين بس نتكلم بدايه عن المشاكل اللي بتواجه الشعر زي ايه؟ التقصف، التساقط، بيبقى سببه ايه؟ بيبقى سبب مثلا ان هي مش مهتميه كويس بشعرها، بتستخدم شامبو غلط للشعر، استخدمت صبغه مش مناسبه لشعرها، سواء كان شعرها جاف او شعرها عادي او شعرها دهني. لازم كل شعر معين ليه طبيعه معينه لازم تستخدم له صبغه معينه. تمام. وممكن برضو كمان احنا يعني خارجين من موسم الصيف والبحر والبسين، هل الحاجات ديت بيبقى تاثيرها بيمتد كمان لمرحله الشتاء؟ تمام بيمتد كل ده، خصوصا لما بتكون في البحر او حاجه او في ميه مالحه. الميه دي طبعا بتضر الشعر جدا، فلازم طبيعي اول ما تخرج لازم تتجه لعلاج معين للشعر، حمامات، كريمات معينه، شامبو معين حسب طبيعه شعرها. لازم الاول تعرف طبيعه شعرها ايه، بناء عليه تستخدم الحاجه اللي تتناسب معاها. طيب خلينا نقول مثلا الشعر الجاف، وهو اكتر شعر يعني الستات في مصر بتواجه مشكله جفاف الشعر، وهو ده اللي بيسبب التقصف بتاعه وسقوطه. ايه سبب جفاف الشعر؟ الشمس دايما والميه. طبعا الميه عندنا في مصر يعني بيبقى فيها نسبه كلور عاليه، فدي طبيعي بتاثر على الشعر، فلازم هي تهتم دايما بحمامات الكريم. دايما الشعر الجاف لازم حمامات كريم. اكتر حمام كريم مناسب بقى للشعر الجاف ممكن يبقى ايه، او ايه الزيوت اللي مناسبه للشعر الجاف ده؟ هي ممكن تستخدم حاجات كتير. لازم تروح لدكتور الاول، وهو بالتالي ان يقرر نوعيه الشعر. لازم تهتم، لازم تشوف شعرها في الفروه فيها قشره، لازم تعالجها الاول قبل ما تستخدم اي حاجه. لازم تكشف على فروه الشعر او على الجلد. طيب احنا عندنا مشكله الستات المصريات بيتخضوا شعرهم يبيض. ممكن من الخضه، ممكن عوامل السن، ممكن استخدام مستحضرات للشعر غلط. فبيجي علينا مرحله من السن مثلا بنبقى عايزين بالذات يعني مرحله ان يبتدي الشعر الابيض يقول كده في الشعر. حضرتك تنصحينا بايه؟ ممكن تكون صبغه حاجه نوع كويس، حاجه تكون فيها تريتمنت وتكون طبيعيه. هقول لك على حاجه، هو الشعر الابيض عموما مش شرط ان الست لما تلاقي شعره طلعت لها بيضه من هنا او هنا تتضايق ونفسيتها تتعب وتقول لك لا طبيعي. ممكن واحده يبقى عندها 20 سنه وتلاقي شعر ابيض، ممكن واحده 30 سنه، ممكن 50 سنه اللي اسمه قله تصبغ. مفيش مشكله في اي حاجه من ديت، ما تقلقش خالص. هي تستخدم صبغه كويسه. انا طبعا جربت صبغه هير كولر كومب، دي صبغه كويسه جدا فيها مواد طبيعيه. اكيد لازم يبقى فيها جزء كيميكال عشان تثبت اللون في الشعر، ومش مضره للشعر اللي فيها. يعني احنا كلنا عارفين ان الصبغات دايما بيبقى فيها داخل فيها اكسجين وحاجات كده بتاثر على الشعريه بتضعفها. هل الصبغه دي فيها كده؟ هي فيها كيميكال لتثبيت اللون، بس ما فيهاش مواد ضاره للشعر. يعني ما فيش حاجه هتاثر ان شعرك يقع، ان شعرك يتقصف. لا، هي هتستخدمها وفي خلال 10 دقائق، مش بتقعد على الشعر كتير. يعني ممكن انا مثلا لو رايحه مشوار وعايزه على طول تختاري اللون
اللون اللي انت عايزاه وبعدين تستخدميها. بس قبل ما تستخدمي الصبغه لازم الاول تتاكدي ان فروه شعرك ما فيهاش مشكله، ما فيهاش قشره. لو عندك قشره في شعرك لازم تعالجي شعرك الاول من القشره بعدين تستخدمي المنتج. والشعر بيبقى مبلول ولا جاف يا استاذه هبه؟ لا، هي الاول بتغسل الشعر كويس، بعدين بتنشفه بالسشوار وبعدين بتحط عليه بتحطي الصبغه. ممكن تقضيها كنتي 10 دقايق 10 دقايق واللون يثبت 10 دقايق على طول. هي بعدين بتغسلها باللون الاسود. هي عباره عن مشط اسمه مشط. احنا عايزين نشوفها. طب ممكن افتح بس العلبه اوريها للناس. دي ايه؟ دي انبوبه زي الانبوبه. هي انبوبه الصبغه مشط معاها مشط، بتدوسي على ده حاجات. استنوا يا جماعه عشان لازم اوريها لكم. المشط صغنن جدا. بصوا المشط عامل ازاي. ده ايه بقى؟ ده بقى ايه يا استاذه هبه؟ ده المكنه دي ولا ايه؟ اشرحيها بقى للناس عشان انا ما اعرفش ايه دي اصلا. اتفضلي. بنحط عليها دي. هي بتركبيها. دي ايه الانبوبتين دول؟ الانبوبتين دول بقى اللي بيبقى فيهم الصبغه. ايوه، بيبقى فيهم صبغه الشعر. هي بس بتتركب كده. بتركبها سهل جدا. حاجه بس تركبيها كده. بتدوسي على زرار وبتحطي الصبغه بتاعتك. الزرار ده بيطلع اللون اللي احنا عايزينه. ما انت الانبوبه هي اللي فيها اللون اللي انت عايزاه. جواها في بقى الوان كتير. بتختاري اللون اللي انت عايزاه بعدين تبتدي تستخدميها. بتحطي الصبغه، بتدوسي على زرار الاول بعدين بتجهزيها، بعدين الزرار الثاني بتبتدي تسرحي شعرك بيثبت اللون عليه. يعني بقى 10 دقائق بتطلع في المشط ده. ايوه. وتستني 10 دقائق وبعدين تعملي. انا مش عايزه احنا بس نشوف الفيديو الخاص تقدري تتابعي معانا بالكلر. ده ايه ده بوني ده ولا ده حاجه عشان تحطيها على شعرك؟ على الشعر اهو. الفيديو هو يا استاذه هبه معانا الفيديو شرح ليه. الخطوه الاولى بنعمل ايه بقى؟ بتربيها كويس قبل ما تستخدميها. تمام. بعدين بنحط عليها المشط. ايوه. دي بترفعيها كده عشان تركبيها. ايوه هنا. دي الخطوه الثانيه. بنقوم بتنشيط الشعر باستمرار حتى اهو زي ما معروض عندنا على الشاشه وهو بيوضح طريقه الاستخدام. بعدين الثالثه بنظبط بقى الوقت المعين حسب الوقت، حسب طول الشعر مثلا او الكميه اللي انت بتحطيها في وقت معين. ممكن خلال 10 دقائق او ربع ساعه. لو الشعر قصير ممكن ممكن انت بتوصلي حسيتي اللون اللي انت محتاجاه وصلتي له انت بتغسلي شعرك خلاص. خلاص. وكمان المنتج هو فيه ميزه ان هو فيه كرياتين. الكرياتين بس بيقولوا ان فيه الكرياتين ده الكرياتين بيبقى فيه فورمالين وكده. لا، هو الكرياتين فيه كرياتين طبيعي. هو بيحافظ على شعرك كانك مثلا مش محتاجه تروحي كوافير، فبتلاقي شعرك بعد ما عملتي الصبغه ان شعرك جميل. حسب بقى انت ممكن تعملي صبغه، ممكن تعملي بيبي ليس بعد الصبغه كارلي. اوكي. فانت حسب ما انت عايزه تستخدمي. لو عايزه الليس او عايزه كارلي انت بتعمليه وبتنشط. لا انا كمان لاحظت انه يعني بالاضافه الى ان الموضوع سهل جدا وحضرتك بتقولي اللون بيبقى ثابت، كمان مفيش اضرار بتحصل للشعر بعده. لا مفيش اضرار لان هو فيه كيميكال بسيط جدا لتثبيت اللون. لكن مش لتدمير الشعرايه زي ما بنبقى دايما لما بنروح صالون ولا حاجه وبنعمل صبغه بنبقى عايزين نعمل حمامات كريم وتريتمنت كتير جدا. طبيعي انك ما يصحش ان انت كل مثلا شهر تقومي تغيري صبغه. ده مش كويس للشعر. اي منتج من المنتجات مش كويس ان كل شهر او شهرين تروحي تعملي لون. انت ممكن تثبتي على اللون مثلا. يعني انت عجبك اللون ممكن تستني. ده بيثبت على الشعر قد ايه يا استاذه؟ بيستمر فتره طويله. ممكن 3 شهور 6 شهور سنه. بعد 10 دقايق ويقعد 3 شهور. ويقعد ثابت على شعر لمده 3 شهور. ده في اسود وفي بني. في كل الالوان اللي انت عايزاها. اي لون بتختاريه فيه. هو عامل زي انت بتروحي كوافير ساعات بتطلبي تعملي ريستاج للشعر. الجذور مثلا. او تعملي لون تحت معين او حاجه. ده الريستاج مثلا ممكن بعد 5 6 غسلات في الكوافير بيروح. لكن المنتج بتاعنا بيستمر لمده 3 شهور. وعشان حتى لما بيبقى 3 شهور او 6 شهور فترته اقل لان الكيميكال فيه اقل. عشان كده. بس هو ثباته بصراحه يعني انا هجربه لك يا مايا. لا تجربي. لا هجرب عليك عشان انا بالحجاب بقى الناس هتجربيه بقى. لا انا عايزه اقول لك ان انا شفت يعني صاحبتي دعاء لما انا كنت بقول لها ايه ده انابيب وحاجات غريبه. قالت لي طب استني كده نشوفه. جربناه في ثانيه وكان بيلمع وحلو جدا. هو حلو جدا. المنتج حلو جدا وانا بنصحهم يجربوه. بس اللي عندها مشكله في الشعر فروه الشعر تعالج فروه الشعر الاول قبل ما تستخدم. مش شرط المنتج ده قبل ما تستخدم اي منتج. انا هستاذنك بس عشان معانا استاذه اسماء. استاذه اسماء نقرا. السلام عليكم استاذه اسماء. السلام عليكم. ازي حضرتك يا استاذه ميار؟ الحمد لله يا حبيبتي. انت عامله ايه؟
الحمد لله. حضرتك عامله ايه؟ كويسه جدا، مفتقداكوا طبعا. حضرتك اللي وحشتينا والله. يا رب دايما لو انا على طول. الله يخليكي. شفتي المنتج الجديد بتاعنا؟ انت بتعملي شعر. ممكن بس اسال الاستاذه مع حضرتك سؤال؟ اتفضلي حبيبتي. لو سمحت ممكن اسال بالله عليكي لو جاوبيني الصراحه، هي الصبغه دي فيها مواد تضر البشره ولا قبل ما نستخدمها؟ لا، هي الصبغه هي للشعر مش للبشره. هي فيها لبشره فروه الشعر، مش كده يا اسماء؟ ايوه للجلد. تمام. هو انت هي مش هتضر، بس انت لو عندك مشكله في فروه شعرك، لو عندك قشره، لو عندك اي حاجه لازم تعالجيها الاول، لان المسام لما حد بيبقى عنده القشره بتبقى دايما المسام مفتحه بتاعت الجلد قوي، فلازم تتعالجي منها الاول بعدين تستخدميها. لكن كيميكال شور لازم يكون فيها كيميكال يعني بسيط عشان تثبت اللون بس. أيوة. عشان تثبت اللون بس يا حبيبتي. لا انا الحمد لله ما عنديش مشاكل. طب انا عايزه بس الصبح عايزه اشتري المنتج، اشتريه ازاي؟ حضرتك هتتعرض دلوقتي الارقام التليفون على الشاشه، موجوده على الشاشه يا اسماء، تقدري تتصلي وتقدري تحصلي عليه في اي وقت. يعني يوصل لهم لحد البيت؟ يوصل لها لحد البيت يعني ان شاء الله يا اسماء. يعني في خلال قد ايه يوصل؟ ممكن في خلال 24 ساعة، في خلال 48 ساعة، حسب ما تتفق معاهم على التليفون. انا بس كمان حابة ان احنا نقول يعني مش بس لكبار السن، يعني كبار السن بيبقى فيه امراض معينة بيبقى ممنوعين من الصبغة العادية يعني، والحوامل كمان. هل ده امن على الحوامل والمرضعات ان هم تستشير طبيب في طبيعة جلد شعرها، طبيعة البشرة والمسام، وتشوفوا اهم حاجة لو عندها مشاكل معينة في المسام، حساسية او اي حاجه، بتستشير الدكتور، تتعالج الاول وبعدين تستخدم المنتج. مش بس للمنتج، لاي منتج هي حد بيستخدمه لازم الاول يعرف اذا كان عنده مشكله معينه بيعاني منها، لازم يتعالج منها الاول وبعدين يستخدمها. تمام. طيب الهير كولر كامب دوت، بما انه صيحه دلوقتي محدش لسه يعرفها، وكلنا بنروح نقعد في صالون التجميل. انا فعلا لما عاوزه اغير لون شعري بقعد 3-4 ساعات الزحمه، ولازم اللون يثبت، ولازم اعمل بعديه حمام كريم وكل الحاجات ديت. الهير كولر كامب دوت لما بنستخدم الصبغه ديت ممكن نعمل ميكس صبغه ولا هو نفس اللون؟ لا، هو نفس اللون. الماجيك كامب هو نفس اللون. انت بتختاري اللون، مش بتقدري تخلطي عليه حاجه او كده عشان تاخدي اللون اللي انت عايزاه. لا، انت هي في درجات، بتبقى عندك الدرجات على البوكس بتاعته، تقدري تختاري اللون اللي انت عايزاه، مش بتحتاجي تضيفي عليه اي حاجه. اللمعه بتاعت الصبغه ما بيطفيش اللون كده يعني؟ انا شايفه يعني، انا ما شاء الله انتوا لازم تشوفوا استاذه هنا يعني شعرها ما شاء الله بيلمع ما شاء الله يعني. ده بقى من المكونات الطبيعيه اللي موجوده في الهير كولر كامب. هي مكونات طبيعيه، وهي برضو بتحتوي على كيميكال. الكيميكال زي ما قلنا لازم انك لو عندك مشكله انك تعالجيها الاول. ايوه ماشي، بس هو في كرياتين، والكرياتين دوت بيفرد الشعر وبيخليه بينعم يعني. الكرياتين اللي فيه برضو طبيعي، هو في نسبه كرياتين عشان بعد ما تعمل طبيعي الصبغات لما بتعمليها بتحسي ان الشعر ناشف شويه. فلما يعني المنتج لما هم فكروا في الموضوع دوت عملوا حاجه جديده، ان هم اضافوا كرياتين طبيعي عشان خاطر ما تحسيش انك عملتي صبغه وشعرك ناشف. أيوة. ما تخرجيش متضايقه. فانت طبعا اول ما بتعملي الصبغه بتمشي في شعرك بالسشوار او بالبي بتلاقيه مقصف وهايش. فالكرياتين اللي فيه بيديكي فرد للشعر كانك خارجه من الكوفه. هايل. انا يعني النهارده قلنا نعمل نصيحه للستات اللي بتعاني من الشعر الابيض، او اللي عايزه تغير لون شعرها، يعني تغيير سريع وبطريقه امنه، وبتوفر لك انك انت تروحي تقضي وقت كتير جدا عند الكوافير. طبعا العلم متقدم لما نعمل بس مع ماجيك كامب العلم تقدم. مع ماجيك كامب العلم تقدم بجد. نورتينا النهارده استاذه هبه منتجات التجميل، ودايما كده احنا مع بعض في فقرات وتجيب لنا حاجات كتيره ان شاء الله. الحواء على فقرات الجايه عن التخسيس وعن البشره وعن الجمال، عشان دايما كل البنات تبقى حلوه زي ما يا ربنا يخليكي كلك ذوق ان شاء الله يعني. لا يعني حلوين زي حضرتك بقى. انا النهارده وصلنا لنهايه الفقره ديت، ودلوقتي هنروح فقره المطبخ، ناخد ضيفتنا نعزمها على الغدا عشان تدوق اكل الشيف هيدي. بس هايدي النهارده جت متاخره، مش عارفين هنلحق نعمل اكل ولا لا. احنا هنروح المطبخ ومعانا ضيفتنا، ربنا ما يكسفناش قدامها. يلا بينا نشوفكم في المطبخ.